سلام العائلة. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أطيب الأحوال وبصحة جيدة. نبداو الفيديو ديالنا دائما بالصلاة والسلام على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله وعائلتي الكريمة، اليوم بغيت نشارك معكم فيديو مختلف ما عمرني شاركته معكم في قناتي، لأنني ما كنتش تنبغي ندير هاد الفيديوهات احتراما لظروف كل الناس. بالنسبة لي هذا الفيديو نزولا عن طلب أحباتي ومتتبعات ديالي الغاليات، وأكيد طلباتكم من عيوني ننفذها أكيد. هنا شاركت معكم هذه التقضية لكن ما عندكمش الأثمنة. آه، اولا ما عرفاش الاثمنه لان الزوج ديالي الكريم هو اللي تيتقدى. وبالنسبه لنا حنا هذه المنطقه السياحيه اللي معروفه بليزوتيل والسياحه، عندنا الاثمنه اكيد طالعه على المدن الاخرى. هنا خديت البيض البلدي والبيض الرومي. بالنسبه للبيض الرومي الوصفات، اما البلدي هو اللي تنتناولو. حطيت غير كميه هكا اللي عندي راه في الثلاجه، والكميه اللي كثيره غنحتفظ بها برا. هذه نبدا بها ومن بعد نعاود ناخذ ثاني الكميه اللي باقا عندي نديرها ثاني هكا. عين المساحه في الثلاجه فقط. هنا بعد المشتريات العاديه غنشاركها معكم. بالنسبه لهذا الشرقي اللي تيبغي الرايب ياخذ هذه النوعيه راه زوينه. كذلك هاد الدانون ديال الماعز كاين بدون سكر وكاين بالسكر. سنوريكم بانه ديال الماعز هو زوين ومفيد، اكيد مفيد. والشرقي معروف. هنا كذلك بالنسبه للكيري سنقول لكم الفخوماج مازال عندي لكم فيديو في هذه المسائل، ونقول الاخوات اللي طلبوا مني النصائح ديال هذه المسائل راه درت لهم فيديو ان شاء الله. الاشياء اللي تنشريها وهما مادام ثقوا فيا الله يجازيكم بخير، غنشارك معكم الاشياء اللي مزيانه بالنسبه لي انا، لان دائما تبقى اذواق. هنا الحمد لله غنبدا معكم. هنا تنوريكم الخص باش تعرفوا الخص زوين. شوفوه من القاع ديالو لتحت الى لقيتوه بيض غتعرفوه بانه جديد. لقيتو داك القاع التحتاني ديالو بانه قهوي او غادي هكا، عرفوا راه بان الخص ماشي جديد. وكل ما خديتوا الخص جديد والخصه باش تعرفوها زوينه، حاولوا تضغطوها هكا باش تكون تامره من الداخل، ما تكونش خاويه وخفيفه، باش تكون عامره بالخص من الداخل. هنا نوريكم كيفاش ننظم الخضيره ديالي ان شاء الله. نشارك معكم طريقتي علاش لا. هادشي دائما نزولا عن طلب الاخوات، وكذلك بالنسبه للبنيتات الصغار المراهقات اللي بغينا نحبوهم في المطبخ وبغيناهم يتعلموا حتى هما هكا نحبوهم في الشغل ديال الدار. هنا تنوريكم البطاطا ما شاء الله انا تتعجبني البطاطا البيضاء في الطاجين. الحمراء تنديرها الفريت. هنا تنستفها راه نقيه ما فيها والو. لا كان فيها التراب ممكن تغسلوها وتخليوها تنشف. هنا انا نديرها هنا في هاد الشبيكه دائما انت تغسليها كل ما تجيبي الخضره. الشبيكات ديالك تغسليهم وتنفرش ليها شي حاجه وتنديرها، لان عندي هذه بحال المجوره كل شبكه بوحديتها. هنا كذلك الليمون تنوريكم هذا الليمون ديال العصير. الا بغيتو تختاروه كذلك اختاروه يكون هكايا ملي توركوا عليه رطب باش تعرفوا بانه فيه العصاره مزيان. هنا تنوريكم كذلك القرعه، خاصك الا بغيتي تاخديها ما تاخديها صفراء ولا تاخديها دابله، خديها هكا صغيره رقيقه باش تكون فتيه وتكون خضراء بزاف. هنايا غنوريكم كذلك بالنسبه للخضر اي حاجه غنديرها معكم. هنا الخضره الفلفله هكا خضراء وحمراء. تنوريكم ما شاء الله الخضره جديده وغليظه، ما واخا هكا تشوفوها طويله ماشي داك النوع الرقيق. واللي بغى بالنسبه للفلفله تكون غليظه. دوك اللي تيكونوا بحال مكركبين حتى هما زوينين، هذوك تيصلحوا في الحشوات. هذه في القلي تجي رائعه. هنا كنحكم انايا بالتستيف ديالها هكا في هذه الشبيكه. بالنسبه لي انايا كذلك ما تنبغيش نجيب خضره كثيره وتبقى عندي في الثلاجه. تنجيب الكميه اللي غنستهلكها في داك الاسبوع، اكيد تتبقى شيطه لينا شي بركه في الثلاجه وتنعاونوا بها. هنايا باش تحافظوا على الخضر ديالكم ما تلواش معكم داك البرد ديال الثلاجه تنغطيها بهذه الطريقه بهذيك البلاستيكه. هنايا الخص هو كذلك انا بديت تنخوي هاد الشبيكات لانني كنت غاسلهم مخليهم تيتسقطروا. هنا هاد ثلاثه ديال الخصات كذلك هما استفتهم هنايا بنفس الطريقه ثاني. غنشد ديك الميكا اللي جات فيهم لانها نقيه، الا ما كانتش نقيه بدلوها بوحده عندكم نقيه وغطيوها هكا وديروها في الثلاجه راه ما تيلواش معكم. الخص هنايا هذه كنت معمراها بسقاطه هكا كيف تعرفوا. انا غنحاول نخويها باش حتى هي نعمرها بالخضره. بالنسبه لهذا سميتو تيعجبني بزاف، خذوا اللي ما عمرو جربوا يجربوا راه رائع. كذلك هاد الباستا زوينه، تكون قليله في الحلاوه والبركه ديالها زعما زوينه.
هنا الشبكة ديالي ها هي. ممكن أنا في الغالب هنايا كنت مدعوقة، كانت عندي الخدمة بزاف هذاك النهار، ممكن تنفرش أنا الورق ديال المطبخ تنشدو نفرشو باش ديك الميديتي ديال الخضرة تيمتص هذاك الورق. ومرة ملي بان لكم فزق بدلوه، سيرتو الا كنتو تديروا شي حاجة اللي ما منفساش. هاد الشبيكات باش زوينين منفسين تيخليو الهواء يدور. بالنسبة يا ربي تبنى الشهادة، البسباس حنايا راه تيعطيوه لنا بالربيع ديالو، راه نقصت الكميه الكبيره، كنت غنخليه هكا ولكن ياخذ ليا المساحه. انا قصيت منه داك الربيع وغنستفو حتى هو بهاد الشبيكه هكايا. وغندير معاه القريعه خضراء، باش ما نكثروش قوه الشباكي، وباش نخليو مساحه هكا في الثلاجه لان ماشي فيها الخضره وهذا، تنديروا فيها مسائل اخرى. هنايا هانتوما كل وحده تتستف بالطريقه اللي تتناسبها هي، وانتم راه ما شاء الله عليه المراه المغربيه والمراه العربيه ما ما يمكنش يغلبها شي واحد في المسائل ديالها. انا نتوما تنوريكم الطريقه. هنا كذلك غنغطيه بنفس الطريقه بهذيك البلاستيكه باش ما يلواوش. هنا عندي هاد الشيفلورا غنحاول نقص لان هو مزيان تخلي ليه هذاك لتحت ديالها لان تبقى تشرب منه. ممكن ديري واحد هكايا ورق ديال المطبخ وتفزكيه شويه وديريه في داك القاع ديالها تتبقى تشرب منه. انا مع تنديرها في الميكا تعرق وهذاك وغتبقى تشرب منه. هنا الباربه ها هي درتها في تحت الحوايج اللي ما تتخافوا عليها، يعني قاصحه ما تاثرش عليها، واخا ديروها ستفوها لتحت. هذاك الشفرجل كان عندي في الوقت ديال الشفرجل انا احتفظت به. هانتوما باش تعرفوا الطريقه باش نخبي الخضر راه ما تتفسدش معايا الحمد لله. هنا الحامض راه كانت عندي كميه كبيره، النص غنقطعو والنص غنخليه تما للاستعمالات اليوميه. هنا تنوريكم الدنجال اللي بغيتو تختاروا يكون اسود الجلده ديالو، متوركوا عليه يكون رطب باش ما تلقاوش فيه ديك الزريعه، ويكون مر، ويكون داك العريش ديالو او الشابو ديالو يكون اخضر، عرفوه راه جديد. الا كان داك الشابو ديالو هكا قهوي ولا اللون ديالو ماشي اخضر، عرفوه راه ماشي جديد الدنجال. هنا القوق تنوريه لكم، غنحاول نقص من الساق ديالو باش نقدر نستغلو حتى هو في المجر. بالنسبه هذه شارف عندها هاد الساق غنتخلص منه، اما الا لقيتو داك الساق فتي ملي تتوركوا عليه دغيا تيمشي معكم الموس. خليو دوك السيقان الا بغيتو تسلقوه ولا تنصبوه تتنقيو حتى دوك السيقان وتتنصبوه. انا غنوريكم هذا شتو هذا فتي مشى فيه الموس تيجري. هنا غنقسمهم هكا باش نحتفظ بهم، تنوريكم بانهم راه فتيين. في السليق تيجيو غزالين، وكذلك ممكن تقطعيهم تنقيهم بحال شكل الخرشف وحتى هما تخضري بهم. غنحاول نقص ليهم من هذه شتيها شارفه غير من التقطيعه تتبان. وبالنسبه للقوق الا ملي تبغيو اختاروا الحبات ملي توركوا عليهم يكونوا تامرين من الداخل، يعني ماشي خاويين دوك الاوراق بيناتهم، تتحسموها مدكسه من الداخل، هذيك هي اللي زوينه. وكذلك حاولوا تختاروا القوق يكون اللون ديالو اخضر، ما يكونش هكا بحال محروق لان حتى هو تيكون قديم. هنا ها هو تنوريكم يكونوا الاوراق ديالو تكون تامره هذيك الحبه ديال القوق، باش الا بغيتو تسلقوه ولا تتلقاو فيه ما تاكلوا. اما اللي بغى عيل الطاجين هذيك حاجه اخرى. ها نتوما تيكون نقي وزوين، هذا عرفوه بان راه جديد ماشي عنده مده عند الخضار. نتمنى هاد النصائح يستافدوا منها. هنايا عندي شويه ديال ليشو انا تنلويه في ورق ديال المطبخ وتندير ليه السلوفان وتنحتفظ به. هنا بالنسبه للوبيا كذلك غنوريكم بان راه طريه. باش تنعرفوها طريه انا غنوريكم هنايا اللوبيا ملي تتشدوها تقطعوا ليها داك الرويس ديالها ما تتلقاوش فيها الخيط وما تتلقاوهاش خاويه من الداخل، تما تتعرفوا بان اللوبيا راه جديده معكم. ها نتوما تشوفوا انا تنقرب لكم الصوره. بالنسبه للوبيا انا واخا حطيتها في المجر بغيت غير تنسالي هكا التقديه ديالي كلها من الفواكه ومن كل شيء. هنا الخيار كذلك تنوريه لكم ملي تقيسوه يكون قاصح ويكون هكا خضر، وها نتوما راه باقي بالنباته ديالو يعني راه طري. اما داك اللي تلقاوه بحال بونج عرفوه راه تلقاوه بحال مصوف ما تيكونش جوي ماشي طري. هنا هذا حطيتهم هكا. اما بالنسبه للوبيا غير غنسالي الشغل ديالي ونكون جالسه وغنشدها نقيها ونغسلها بالماء والخل وشويه الملحه ونسقطرها مزيان، نعاود نشللها ونسقطرها ونحتفظ بها بالمجمد. غندير لكم فيديو اخر ونوريكم الطريقه. هنا بالنسبه للبصله هنا ديك البطاطا قبيله اللي كنت درت ما بقاش ليا فين ندير، اللي عندي فرويها اخر غنديرو في الشبكه. هنايا درت مع البطاطا والبصله، ومن الاحسن انكم تفرقوهم بشي كرتونه ولا شي حاجه
لأن تيقولوا ماشي مستحب أنك تخلطيهم. هنا تنوريكم باش تعرفوا البصلة زوينة، توركوا على داك الجدر داك البلاصة د النباتة ديالها، إلا لقيتوها قاصحة غتعرفوها بأنها مزيانة، ما تكون مصوفة من الداخل لا والو. تنقول لكم هنا راه عندي 5 كيلو د البطاطا و4 كيلو د البصلة، عير هذيك اللي دايره فيها أنا الخضرة راه ما شاء الله كبيرة، واخا تتبان لكم صغيرة ولكن كبيرة. الجلبانة كذلك غنحطها جانبا حتى نسالي ونقيها ونفرزها كذلك. غنشارككم الطريقة في فيديو. أنا بالنسبة للحامض ها هي الكمية الأخرى اللي عندي د الحامض حتى هي غنحاول نقيها لأن عندي كميات كتار، وحدة خزنتها وهذه غتبقى حتى هي باش ما تضيعش ليا غنقطعها ونديرها في الفريزر. هنايا بالنسبة للخيزو غنوريكم بأنه راه فتي، حنا راه تيتباع عندنا بالربيع ديالو، عاد تنتخلصو تحيد داك الربيع وعاد درتو في الميكا. ودابا تنوريكم واخا يبان لكم هكا باش تعرفوا الخيزو راه طري وفتي. ملي تديري ليه هكا بضفرك تيبان لك تيطرطق فيه داك الماء، يعني عرفوه راه جديد معاك ما لاوي ما والو. هنايا بالنسبه للفواكه كذلك، هنا عندي شويه ديال البنان، شويه ديال الفريز. غنوريكم الطريقه كذلك باش تحافظوا على البنان مده اطول. الفريز كذلك غنحاول دابا نحطو في هذيك الشبيكه، ولكن من بعد غتشوفوا في الفيديو القادم غنزيد كميه اخرى، وغنوريكم الطريقه كيفاش نغسلو انايا ونعقمو وكيفاش تنحتفظ به. بالنسبه لهنايا عندي تفاح، نوريكم التفاح. انا بالنسبه للتفاح اللي تيعجبني غنوريكم اللي عندها نفس الميول ديالي. هنا الفريز تنوريكم، ولكن للاسف هادو غير اللي كانوا في الواجهه لقيت فيه اللي خاسر بزاف، لان حنا عندنا ما تيتباعش لتعزليه، تتباع للشبكه انت وزهرك انت ونصيبك. هنا التفاح كذلك انا بالنسبه ليا ما تنبغيش داك التفاح المرمل، وتناخذ هاد التفاح الاخضر اللي تكون فيه هاد الحبيبات هكا، وغادي الصفوريه تيكون حامض شويه ولكن وميم طون فيه ديك البنه د الحلاوه وتيكون زوين. اما انا التفاح اللي تيكون مرمل ما تناكلوش نهائيا. وكل ما كان تفاح حامض وخضر تيعجبني اكثر وهو الاغلى طبعا. هنا كذلك هاد اللي لقيتو هاد البعويده او الاجاز خذوه، واخا تيبان لكم هكا قاصح ولكن راه تيكون حلو زعما زوين على ضمانتي. خذوه. هنايا غناخذ ديك الشبيكه لان قلت لكم هاد الشباكي عندي انا 4 ولا مع 5 تيجيو بحال المجوره في واحد السليله. ان شاء الله مره اخرى نصور لكم الشبكه. تنحاول ندير فيها هكا لتحت، ندير البصله والمسائل والفوق، وانا غاديه تندرج بالفواكه لان هذه ماشي جبناها لرمضان نخبيوها، حنا جبناها ناكلوها ونستغلوها. بالنسبه للتفريزات اضطريت انني نفرز الفريز لان بان ليا فيه بزاف ديال الضياع ولا خليته غيضيع. كذلك بالنسبه لبعض الخضر اللي من بعد غنشارك معكم انني غنفرزها لان عندي كميه كبيره منها. هنايا باش تحتفظوا على البنان ديروا هاد التدبيره، تشدوا هكا البابي الومنيوم وتغلفوا به داك الراس ديال سميتو تيبقى معاكم مده اطول وما تيتاكسدش ما تيتكحلش معاكم البنان. هنايا غندير ليه بلاصه هنا حدا التفاح لان البنان عندي شويه شاد، باش يطيب ضروري ديروه مع التفاح. اي حاجه بغيتوها تطيب لكم بسرعه ديروا معاها تفاحه او ديروا معاها البنان. كذلك حتى البنان تيخلي مثلا لافوكا طيب معكم الا كانت قاصحه. هاد الشبيكه هكا غنحتفظ بها، من بعد غنغير الترتيب ولكن لحد الساعه هكايا غنخليها. نتمنى هاد الفيديو متشعر هكاك فيديو شاركت معكم داكشي اللي طلبتو مني ديال الخضار، والناس اللي في الجاليه باغيين يعرفوا الخضار الموسميه والى اللقاء في الجزء الثاني من التقضيه ان شاء الله. احبكم في الله.